عليكم بنات، صلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله la vidéo تاعي هذه تلقاكم بخير وعلى خير، تلقاكم مهنيين. اليوم الموديل تاع اليوم خفيف وظريف، تحبي ديري به مشروع، تحبي تلبسيه، تحبي تخيطيه، خفيف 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 ويهبل في لبستو. شوفوا بنات، عندي مترتين تاع كتان، 2 متر تاع كتان، عندي شوية تاع biais ماحش نستعملو بزاف، يعني راح نبطل منه الرقبة من الخلف ومن الامام، قولي 41 سنتيم، يعني 20 من القدام و20 من الوراء. وعندنا قيمة 20 سنتيم من هذا ال galon، واختياري ال galon اللي حبت دير هذا ولا دير اي galon عندها اختياري. وعندنا كذلك هذا زيكزاك يديروا به الجبب تاع قبايل ثاني اختياري. دوك تشوفوا كيفاش نزين به ذراعين والقندوره تاعنا طبعا مترتين. نبداو على بركة الله ونقولوا بسم الله ونبداو في الفيديو تاعنا. شوفوا بنات، نحي هاد السلعة منا ونحكم القماش تاعي. سهلة سهلة القندوره، ركزوا فقط معايا. شوفوا القندوره نطبقها على العرض، انا نروح نطبقها على الطول هكذا، على الطول تاع القندوره هكذا بنات. شوفوا بنات هكذا، ونزيد نطبق على 4، نسوي فقط القماش تاعي. شوفوا بنات، قماش راهو مشرب للعلم. هكذا شوفوا بنات، كما قلت لكم نحو 20 سنتيم، انا هنا نحي 22 حق الكفة، 22 طبعا. حق الكفة تاعي، هادوما حق الذراعين. هادوما حق الذراعين نحيهم بجهة. نزيد نحكم القماش تاعي كيما راهو مطبق، كيما طبقتو بنات. ركزوا فقط، قندوره خفيفة تقدري ديري منها مشروع. شوفوا نكيلو من لهنا 90 سنتيم، هاي 90 سنتيم وهو القماش مطبق بالطول. هاوليك 90 سنتيم، هاي ديك 90 سنتيم وين جاتني، هاي ديك 90 سنتيم هنا. ومنا كيفاه شوفوا بنات 90 تاعي وين جاتني. شوفوا بنات، هذا 90 سنتيم تاع البدن تاعنا. كيفاش راح نفصلو؟ الجهة المغلقة. شوفوا بنات كيفاش 90 سنتيم اللي حكمتها عندي، نحسب منها لهنا 20 سنتيم، هاي ليك 20 سنتيم او شبر. البنات اللي يحبوا يخدموا بالاشبار شبر، هاي ليك، او ديري 20 سنتيم، فهمتيني؟ تحطي النقطة تاعك، ومن لهنا ديري 14 سنتيم. هذه 2 XL بنات، 2 XL دوران الصدر تاعها ندير 30 سنتيم، و 3 XL ندير دوران الصدر تاعها 35. القماش طبعا مطبق على 4، فهمتوني؟ بلا ما نخلطكم بنات. شوفوا من لهنا درت 20، من لهنا هبط ب 14 سنتيم، حطيت النقطة تاعي ودرت التحريفه تاعي تاع حردة الابد à peine برك، ما تحرفيهاش، ديريها تقدري تقديها كمستقيمه هاك هاك. هذا الفصال الرياضي. نجي من هنا في الجهة الامامية الخلفية نخليها عادية، الجهة الامامية نهبط بزوج اصابع فقط هاي ليك، وندير التقويسه تاعي الى غاية هنا، ما ناكلش من القماش منها هاك. شوفوا بنات راح نفصلها معكم. ومنها كي ندير دوران الصدر تاعي اللي هو درتو 30 سنتيم، هاوليك 2 XL طبعا 2 XL. شوفوا كيفاش نفصلها. نبدا هذه حردة الابط تاعي طبعا، ونروح من هنا. شوفوا بنات درت الحردة الابط تاعي، ونروح من هنا، ما ندخلش بزاف في القماش تاعي، ها à peine برك ونخرج، ومن بعد نحل القماش تاعي عادي منها. شوفوا بنات، منا من تحت لازم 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 تعدليها، لانه راح يكون فيها شوية اعوجاج. من ناقص واحد 2 سنتيم فقط هكا، هايديك، باش ما تجينيش القندوره تاعي مجروحة. ها خلاص، منا نفصل الخلف عن الامام. شوفوا الخلف نحيه والامام اللي طراسيتو بزوج صبعتين باش نهبطو. هايديك القندوره تاعي كيفاش طراسيت هنا بزوج اصابع فقط. هايديك، هنا نحي من الامام باش ما تجيكش القندوره ترجع لك للخلف، لازم تنحي لها هذا الامام. هذا الامام، شوفوا بنات، 20 سنتيم هذه تجيني كبيرة في الصدر. شوفوا تجيني كبيرة في الصدر. نحكموا الوسط تاعها. كيفاش نحكموا الوسط تاعها؟ هكا نعلم الوسط تاعها، ومن بعد ندير pliات هكا، هاك وهاك، ثلاثة منا ولا اربعة اربعه، وندير هذه عكسها هكا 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 حتى تقعد لي منا 20 سنتيم، لانه القماش كان مطبق على اربعه. كي ديري الامامي مطبق على اثنين والخلفي مطبق على اثنين، يعني الا درت 20 هو مطبق على اثنين، يعني هنا هذه تلقايها 40. شوفوا بنات، هاي كي حليتها شوفوا تبان كبيره، يعني شوفوا الحلة تاعي 40 سنتيم. 40 سنتيم ماشي معقول راح نخليها 40 سنتيم، راح نكمشها حتى تولي لي 20 سنتيم. هاك 20 سنتيم للصدر. ندير تكميشات طبعا، نحدد الوسط، وبالخياطه تاعي ندير تكميشات هكا. من بعد نجيب ال biais تاعي، كي ندير التكميشات تاعي هادوما ندير ربعه منا، ندير ربعه منا، ندير ثلاثة منا، ثلاثة منا، على حسب ال pli كبيرة ولا صغيره، فهمتوني؟ ومن بعد نجيب ال biais تاعي نبطن من الخلف ونقلب ال biais تاعي لبرا. دوك كي نجي نخيط نوري لكم. هكذا بنات، قلب ال biais تاعي برا. هذا الامامي تهنينا منه خلاص. الخلفي كذلك، هاوليك ما فيه والو الخلفي، هاوليك كذلك ديري له pliات pliات هكا من الخلف، وديري له ال biais تاعنا، ديري له ال biais تخيطيه من الداخل وتقلبيه برا باش تجي كديكور فقط. فهمنا بنات؟ نجو للجلاله تاعي من تحت. القماش اللي قعد لي هاوليك، هذا قعد لي تاع جلاله هكذا بنات. شوفوا، نشوفوا الطول تاعو كيفاش سقم سقم فقط الاعوجاج، لانه دائما كي تشري القماش لازم تلقاي فيه اعوجاج. نحي la bande تاعي هذه اللي راح نديرها في ذراعين، نحسبها 8 سنتيم. شوفوا هكذا سقم فقط القماش تاعي باش ما تجينيش الاعوجاج فيها. شوفوا بنات، هاوليك نحي كذلك الاعوجاج، لانه دائما تلقاي اعوجاج في القماش تاعك. نحي منا قيس 8 سنتيم، هايديك قيس 8 سنتيم، 8 سنتيم، 8 سنتيم. ها هاوليك بنات، شوفوا les bandes تاعي هايك. نديها بيد احسن ما يشمها. شوفي بنات، هادي هكا. هكا نقسم هذه على اثنين، بعد نروح نخيط الذراعين تاعي هكا هكا، وندير البوندانا هذه تاع الكتف. هادوما الزوج تاع الكتفين، هامليك هادوما تاع الكتفين. نزيد نجيب الذراعين تاعي، هذه الجلاله نخليها باش نديرها من التحت، هذه تقعد كما هي. شوفوا بنات، هذا القماش تاعي تاع الذراعين فقط. كيل فقط شحال يجيني؟ 65. voilà 65 مليح. نديرو نطبقو على أربعة. شوفوا بنات، ال 20 سنتيم هذيك اللي نحيناها على 65 سنتيم، هذه راح نديروها ذراعين. نحسب منها لهنا من الجهة المفتوحة طبعا 15 سنتيم، هاي ليك 15 سنتيم، وندير دوران تاع المريوحه تاعي هاك. هاي لك بنات، هذا الذراع تاعي كيفاش يجي هذا هنا. شوفوا هذا الكتف يتكرونتا هنا، هاوليك يتكرونتا هنا، هذا الوسط نعلمو الوسط تاعو، ونحكمو الذراع تاعي نخيط وندير pliات حتى يجيني قد الذراع هذا. شوف شوف نفتح فقط القماش تاعي هنا. تحكمي الذراع تاعك هكذا بالماشينه، تحكمي الوسط تاعو طبعا. شوفوا بنات هكذا تحكمي الوسط تاعو وتروحي تكرونتي الوسط اللي فضل لي. هذا طبعا ال volant تاعي، هذا اللي قعد لي. شوفوا بنات، اذا كان جاني هكذا بال lisse تاع ال volant تاعي اللهم بارك، ما جانيش بال lisse تاع هذا، نروح واش ندير؟ نحلو هكذا ونديرو هكذا هكذا بنات، نقسمو على اثنين. اللي تحب الكشكشه بزاف ال volant تاعك تقسمو على اثنين وتخيطهم تقرونهم مع بعضهم، ومن بعد دير ال volant تاعها. نخيط في الماشينه ونوريكم. شوفوا بنات، نحكم الذراع تاعي هذيك كرونتيتو لهنا، ونحكم هذه تاع 8 سنتيم اللي قطعناها la bande هذيك، نحكمها هكا، نحط الذراع تاعي هكا. شوفوا الوجه منا والقفا منا هكا باش نخيط ال pliات تاعي كامل هكا، خيط ال pliات تاعي كامل، ومن بعد نقلب هذا هكا هكا بخياطه لهنا هكا. شوفوا بنات هكا باش تجيني هذه في الكتف هذيك هكا، نخيطها ونوريكم كيفاه. هذا الكتف تاعنا، هذا الكتف تاعنا كيفاش يجي. هذا الكتف وهذوما الذراعين هادو يلصقوا في حردة العباد. شوفوا بنات هادوما يلصقوا في حردة العباد هذه، ومنا ندير لها surjet ولا surfilage. نروح نزيد ندير لكم الصدر. ونكمل الذراع الثانية ونوريكم كيفاه. شوفوا بنات، هذا الخلف تاعنا نبداو نديرو في les plis تاعنا، نكمشوا pliات من الطرف اليمين ومن الطرف اليسار، نديروهم متجهين للوسط هكذا. بنات شوفوا، كامل نديروهم في اتجاه واحد باش ما تجينيش القندوره معوجة. هكذا نبدا ندير في les plis واحد 4 ولا 5 pliات حتى يولي لي الصدر تاعي او الظهر تاعي من الخلف 20 سنتيم. هاني نديرو في ال pliات ونكيل، ندير من pliات وندير منها ونكيل 20 سنتيم فقط. شوفوا بنات، هاوليك كما واضح في الصوره، هايديك راح نزيد ندير pliات، هاني نقيس حتى يولي لي الظهر تاعي 20 سنتيم، ونخلي مسافة قليله فقط قبل حرده الابط. هكذا قولي غير واحد 3 اصابع برك، ما نديرش فيها les plis باش ما تجينيش مكمشه تحت الابط. نخلي 3 اصابع ونبدا ندير في les plis تاعي حتى نوصل للوسط تاعي. شوفوا بنات ال pliات كيفاش درتهم متجهين لبعضهم، في زوج متجهين للوسط. هاي ليكم. بعد ندير ال biais تاعي، نديرو ال biais تاعي من الخلف ونقلبو للامام. شوفوا بنات تاني كيلت هنا لقيتها 20 سنتيم ما تزيدش. هاي ليكم. بعد ندير ال biais تاعي عادي كما تعرفوا، ال biais نديرو من الداخل عفوا، ونقلبو لبرا كزينه فقط. كملنا الظهر تاعنا. شوفوا بنات كيفاش جا، هاوليك مستوي فيه les pliات، هذه حردة الابط. ونروح للامام، نحكم كذلك الامام، نعمل له كما عملت له من الخلف، نحكم الوسط تاعي اللي كنت مكرونتيتو ونبدا بال pliات بال pliات هكذا. يجاني واحد 4 ولا 5 pliات فقط. شوفوا، وخليت قيس 3 اصابع قدام حردة الابط. هاوليك pliات يكونوا بنفس الاتجاه. بنات نوصيكم المبتدئات كي تبداو ديروا في les plis ما ديريش مثلا تبداي من اليمين وتمشي رايحة لليسار كامل اتجاه واحد، لازم تبداي من اليمين حتى للوسط باتجاه وتعكسي تزيدي ديري الاتجاه الاخر، يعني يجوا مقابلين مع بعضهم باش تجيك القندوره متحوفه ما تجيكش باينة معوجة. هاوليك هنا بديت ندير في ال pliات تاعي، شوفوا كامل باتجاه واحد، انتبهوا. هاوليك هنا راني ندير في ال pli ونكيل باش ما تجينيش واسعة اكثر من 20 سنتيم. هاي ليك بنات، شوفوا هنا وصلت للوسط، شوفوا كيفاش عكست، عدت ندير للقدام ال pli باش يجوا ال pliات كامل باتجاه واحد هابطين لتحت. هاي ليك، وخليت قيس 3 اصابع. شوفوا هنا كي راني نكيل، راني نخدم ونكيل، عيني هي ميزاني. شوفوا بنات هكذا نروح كذلك نزيد ندير ال biais من الخلف ونرجعوا للامام ومن بعد نزينو بالوردات. هاي ليك بنات، وتشوفوني كيفاش لصقت الكتف، يعني عادي سهلة simple، ماشي ما فيهاش. كي غلقتها من الاول ما صورتش بنات، على طول درت لكم صوره القندوره في المانكان. طبعا القندوره 2 XL وال mannequin راهي 36، يعني اللباس تاعها اكيد راح تجي عريضة على المانكان، ولكن كي تكون على جسم المراة تكون احلى واحلى. هكذا بنات ما تنسونيش بال like وما تنسونيش بالاشتراك في القناة. اذا كنتي ما كيش مشتركة في القناة تشتركي وضغطي على الزر الاحمر. بنات اذا كنتو ما كنتش مشتركين ضغطوا على الزر الاحمر اللي تحت la vidéo اشتراك، اشتركوا فيه وبارطاجيو الفيديو اكثر، يعني مع في مواقع التواصل الاجتماعي مع البنات اللي يحبوا يتعلموا الخياطة المبتدئات. ونقول لكم خليكم في رعاية الله وحفظه الى فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة، خليكم تكملوا الفيديو وتشوفوا القندوره في الاخير كيفاش جات. مع السلامة. نروحو نلصقو. ندير هكا هنا هكذا. شوفوا حردة الابط جاتني سوا سوا. شوفوا بنات، ها حردة الابط مع ها هنا تلصق هكا. تلصق ديرها مع نكمل انا نخيط ومن بعد نوريها لكم في الماركة.